السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. منذ ملايين السنين كانت هناك حيوانات شرسة وضخمة وذات أحجام هائلة تملأ هذا الكوكب وتتنوع بين البرية والبحرية والبرمائية، وحتى أن من بينها رغم ضخامتها كانت تطير في الهواء، فكان منها الزاحف والعائم والطائر، وتنوعت في أشكالها المخيفة وطرق افتراسها وقوتها المدمرة. فبمجرد رؤيتنا لبعض أجزاء من حفرياتها نتصور كيف كانت قوية، وكيف كانت ضخمة ومخيفة، فلربما نصاب بالرهبة والرعشة عند سماع أوصافها وأحجام أسنانها ومخالبها. ومعنا في هذا الفيديو 10 من الحيوانات الكابوسية المرعبة التي سنسعد أنها انقرضت. ستتفاجؤون بأقوى وأضخم 3 من المفترسات في هذه القائمة في آخر الفيديو. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. الأنكيلوسورس. الأنكيلوسورس أو العظاءة الملتحمة هي جنس منقرض من العظاءات حاملات الدروع، وتم العثور على أحافير الأنكيلوسورس على هيئة تكوينات جيولوجية، وترجع إلى أواخر نهاية العصر الطباشيري بغرب أمريكا الشمالية. ويعتبر ديناصور الأنكيلوسورس النموذج الأصلي لديناصور الدروع، ويتميز بهراوة الذيل الشهيرة. وكان الأنكيلوسورس حيوانا ضخما قدر طوله من 8 إلى 9 أمتار، ويصل وزنه إلى 6 أطنان. وقد كان شكل الجسم منخفضا وعريضا جدا، وكان رباعي الأقدام وتطول أطرافه الخلفية عن أطرافه الأمامية. أما الجمجمة فكانت منخفضة ومثلثة الشكل وعرضها أكبر من طولها، وقد كانت عظام الجمجمة متلاحمة مع العظام الأخرى للجسم مما يزيد من قوتها. ويعد الدرع من أوضح ملامح الأنكيلوسورس، ويتكون من نتوءات وصفائح عظمية ضخمة أو صفائح كيتينية متضمنة في الجلد، بينما نتأت 4 قرون هرمية كبيرة من زوايا الجمجمة الخلفية متجهة نحو الخارج. والأنكيلوسورس كان يمتلك هراوة الذيل الشهيرة، وقد كانت تتألف من العديد من الجلود العظمية الضخمة التي كانت تلتحم بفقرة الذيل، كما كانت ثقيلة ومدعمة بآخر 7 فقرات في الذيل. ويتضح أنها كانت سلاحا دفاعيا فعالا وقادرا على إحداث أثر مدمر يكفي لكسر عظام المهاجم. رقم 9. أندروساركوس. الأندروساركوس، وتعني بالعربية وحش أندرو، وهو ثديي لاحم من عصر الإيوسين، وكان يقطن منطقة وسط آسيا، وكان له خطم كبير وأسنان حادة وأخرى مسطحة ربما استعملها لسحق العظام. وقد تم اكتشاف الحيوان بالأصل من جمجمة واحدة، وعثر عليها على يد العالم كانت شين باو في يونيو سنة 1993 في موقع بصحراء جوبي في منغوليا. ويبلغ طول جمجمة الأندروساركوس 83 سنتيمترا وعرضها 56 سنتيمترا. فطول جمجمة الأندروساركوس يساوي ضعف طول جمجمة الدب البني الألاسكي الحديث. فلقد كان الأندروساركوس حيوانا ضخم الحجم إلى نحو بعيد، حيث يقدر طوله من مقدمة وجهه إلى نهاية ذيله بنحو 3 أمتار ونصف، ويبلغ ارتفاعه عن الأرض حتى الكتف ما يعادل 180 سنتيمترا. وربما بلغ وزن الأندروساركوس مقارنة بحجم جمجمته نحو ما يزيد عن 1000 كيلوغرام. وكانت لديه أسنان حادة وغاية في القوة، وكان للأندروساركوس فكان قويان هائلان، وكان بإمكانهما اختراق وسحق العظام الكبيرة عند الحاجة. فلربما اقتات على جيف الحيتان البدائية والسلاحف ذات الأصداف الصلبة. رقم 8. أباتوسورس. أباتوسورس أو برونتوسورس هي فصيلة من الديناصورات الكبيرة، ومعنى الاسم السحلية الخادعة، وتسمى أيضا سحلية الرعد. وينتمي الأباتوسورس إلى جنس السوروبودا. وعاشت ديناصورات الأباتوسورس خلال العصر الجوراسي المتأخر، ووصل طول الأباتوسورس بين 21 إلى 26 مترا، وكان وزنه من 30 إلى 35 طنا. وكان الأباتوسورس حيوانا كبيرا طويل العنق ورباعي الأرجل، وكانت أطرافه الأمامية أقصر قليلا من أطرافه الخلفية، وذيل طويل يشبه الصوت، ويتكون من 83 فقرة. وقد احتار العلماء عما إذا كان الأباتوسورس يستخدم ذيله في الدفاع ضد الأعداء، ومن المحتمل أن يكون الأباتوسورس كان يستخدم ذيله لعمل فرقعة صوتية بغرض النداء أو التواصل مع مجموعته. وتتميز فقرات الرقبة بتشعبها، فكانت لكل فقرة تفريعات ازدواجية تزيد من سماكة العنق. وكان للأباتوسورس أشواكا عصبية على فقرات ظهره. وكان حجم الرأس صغيرا بالنسبة للحيوان، وكانت له مخالبا حادة مناسبة لمعيشته، حيث كان يأكل اللحوم كما يأكل النباتات. رقم 7.
هيليوكوبريون أو لولبية الأسنان. لولبية المنشار أو هيليكوبريون هو جنس منقرض من الأسماك لولبية الأسنان، وجميع العينات الأحفورية تقريبا من مجموعات مرتبة بشكل حلزوني لأسنان الأفراد. وعاش الهيليكوبريون في محيطات العصر البرمي المبكر، وفي عام 2011 تم اكتشاف اسطوانية أسنان من إحدى الفصائل الحلزونية، وكان طول اسطوانية الأسنان 45 سنتيمترا. وتظهر المقارنة مع عينات أخرى من سمكة لولبية الأسنان أن الحيوان الذي استخدم هذه الأسنان اللولبية كان يبلغ طوله 10 أمتار. واسطوانية أسنان أخرى أكبر حجما تم اكتشافها في الثمانينات، وكانت تنتمي إلى حيوان ربما يتجاوز طوله 12 مترا. وكانت الحفريات الوحيدة المعروفة لهذا الجنس المسجلة هي الأسنان اللولبية، والتي رتبت على شكل اسطواني تشبه بقوة المنشار الدائري. رقم 6. إستاسكانثوس شوكية الصدر. إستاسكانثوس وهو جنس منقرض من الهولوسوفاليان الشبيه بالقرش، والتي عاشت من عصر الديفون المتأخر حتى الكربوني المبكر، وتم العثور على أحافيرها في آسيا وأوروبا وأمريكا الشمالية. ويأتي اسم إستاسكانثوس من اليونانية والتي تعني الشوكة، ويشير الاسم إلى الزعنفة الظهرية الأولى والعمود الفقري المميزة على شكل سندان، والتي تظهر في الذكور الناضجين من إستاسكانثوس. وكان طول إستاسكانثوس حوالي 70 سنتيمترا، وفي كثير من النواحي كان يشبه القرش، ومع ذلك فهي تشتهر بزعنفتها الظهرية ذات الشكل غير المعتاد، والتي تشبه السندان أو لوح الكي. وغطت الأشواك الصغيرة عادة رؤوس الإستاسكانثوس، وربما لعبت هذه القمة دورا في طقوس التزاوج، أو تم استخدامها لتخويف الحيوانات المفترسة المحتملة. وكانت الزعانف الصدرية لإستاسكانثوس مكونة من تمدد ثلاثي الشكل، وكان لها هيكل إضافي طويل يسمى صوت الزعانف. ومن المؤكد أن إستاسكانثوس كان من آكلات اللحوم، وبالنظر إلى صغر حجمه فربما يتغذى على الأسماك الصغيرة وذوات الأرجل والعظميات. رقم 5. أرجنتافيز. الأرجنتافيز أو الطائر الفضي الرائع هو نوع منقرض في أواخر الميوسين، وكان واحدا من أضخم الطيور الطائرة على الإطلاق، ويسمى أحيانا التيراتورن العملاق، ولا يتجاوزه إلا طائر بيلاجورنيس ساندرسي في طول الجناح فقط. لكن أرجنتافيز يعتبر أثقل وأكبر منه حجما، والتقديرات الحديثة تشير إلى أن نطاق الجناحين لأرجنتافيز في نطاق 5 أمتار إلى 6 أمتار ونصف، وقد يصل إلى 7 أمتار. وكانت أوزانه على الأرجح تصل إلى 72 كيلوغراما. ومن حجم أرجنتافيز وبنية أجنحته يستدل على أن الطائر العظيم طار بشكل أساسي عن طريق التحليق، فعلى الرغم من أن ساقيه كانت قوية بما يكفي لمنحه بداية القفزة، إلا أن الأجنحة كانت ببساطة طويلة جدا، بحيث لا يمكن أن ترفرف بفاعلية حتى يرتفع الطائر عن الأرض. فربما استخدم أرجنتافيز المنحدرات الجبلية والرياح المعاكسة للإقلاع. ومن المحتمل أن طيور أرجنتافيز طاردت بشكل معتاد الحيوانات آكلة اللحوم، وعند الصيد من المحتمل أن يكون قد انقضت الأرجنتافيز من أعلى فوق فرائسها، والتي عادة ما تكون قادرة على انتزاع الفريسة وابتلاعها دون الهبوط على الأرض. رقم 4. حوت بيرغوسيتوس أو الحيتان رباعية الأرجل. وبيرغوسيتوس هو جنس من الحيتان المبكرة التي عاشت خلال عصر الأيوسين الأوسط، وتم اكتشاف هيكلها العظمي في عام 2011 في الرواسب البحرية في بلايا ميديا لونا على الساحل الجنوبي لبيرو، بواسطة فريق يتكون من أعضاء من بلجيكا وبيرو وفرنسا وإيطاليا وهولندا. وتشمل الأجزاء المكتشفة الفك والأرجل الأمامية والخلفية وأجزاء من العمود الفقري والذيل. وحوت بيرغوسيتوس هو أول حوت رباعي الأرجل، وكان لديه أقدام مكشوفة مع حوافر صغيرة على أطراف أصابع قدميه، مما يجعله أكثر قدرة على التحرك على الأرض مثل الفقمة الحديثة. وتتميز حيتان بيرغوسيتوس بأسنان حادة وخطم طويل، مما يوحي بأنها تتغذى على الأسماك والقشريات. وربما استخدم الحوت القديم أقدامه المكشوفة للتجديف، واستخدم ذيله لدفع نفسه عبر الماء بطريقة تشبه ثعالب الماء. ويكشف الاكتشاف أن البيرغوسيتوسيدات وصلت إلى المحيط الهادئ، وحققت توزيعا شبه محيطي مع الاحتفاظ بأطراف وظيفية تمكنها من السير على اليابسة. رقم 3. تيرانوسور ريكس. الديناصور الطاغية ملك السحالي الشهير باسم التيرانوسور، وهو جنس من الديناصورات الثيروبودية جوفاء الذيل. وأشهر الأنواع المنتمية لهذا الجنس هو التيرانوسور الملكي أو التيرانوسور ريكس، الشهير اختصارا بالتيركس، وهو أحد أشهر الديناصورات بلا منازع، ومن أكثرها دراسة وتمثيلا في الثقافة الشعبية العالمية.
وعاش التيرانوسور في القسم الغربي من أمريكا الشمالية، وقد عثر على حفرياته عبر التكوينات الصخرية العائدة إلى العصر الطباشيري المتأخر. وكان تيرانوسور ريكس من أقوى المفترسات اللاحمة التي تسير على قائمتين، وتمتعت بجماجم ضخمة وذيل طويل ثقيل ساعدها لتحافظ على توازنها أثناء الوقوف والركض. وكانت قائمتاها الخلفيتان متينتان ضخمتان على عكس تلك الأمامية، والتي وإن كانت متينة أيضا إلا أنها تميزت بقصر فائق. ووصل طول أكثر عينات التيرانوسور المكتشفة إلى أكثر من 12 مترا، وبحسب التقديرات المعاصرة فإن وزنها تراوحت ما بين 8 أطنان إلى 14 طنا. ويرجح أن تيرانوسور ريكس كان مفترسا أعلى لكل الحيوانات، أي أنه كان أكبر الضواري في عصره، فلم تفترسه كائنات أخرى وإنما هو افترس كل الكائنات. ويعتقد أن طرائده تنوعت واشتملت على الهدروسورات والعواشب المدرعة، والديناصورات القرناء من السيراتوبسيات والأنكيلوسورات، وربما بعض طويلات الأعناق من السروبودات. رقم 2. الميغالودون. فمن المستحيل أن تكون هناك قائمة تحمل أضخم الحيوانات المفترسة دون أن تتعرض لداهية البحار القديمة والمسمى الميغالودون. والميغالودون يعني السن الكبير، وهو نوع منقرض من القروش، وعاش تقريبا في خلال الفترة من الإيوسين المبكر إلى البليوسين المتأخر. ويقترح العلماء أن الميغالودون كان يشبه نسخة ممتلئة من القرش الأبيض الكبير، وبصفته واحدا من أكبر وأقوى الحيوانات المفترسة التي عاشت على الإطلاق. فإن بقايا حفريات الميغالودون تشير إلى أن هذا القرش العملاق وصل طوله إلى 18 مترا، ويمكن أن تصل قوة عضة الميغالودون إلى أكثر من 182 ألف نيوتن. وبالمقارنة فإن أقوى عضة لحيوان حي هي لتمساح المياه المالحة، والتي تقدر ب16 ألف نيوتن. وطبعا لا توجد أدنى مقارنة مع عضة الميغالودون. وأسنان الميغالودون كانت سميكة ومتينة وبنيت من أجل انتزاع الفريسة وكسر العظام. وربما استهدف الميغالودون فرائس كبيرة مثل الحيتان وزعنفيات الأقدام والسلاحف البحرية. وقد واجه الميغالودون منافسة من قبل حوت ليفياتان الضخم، والتي ربما ساهمت في انقراضه بسبب التنافس على نفس الفرائس. ويبدو أن انقراض الميغالودون كان له تأثير على الحيوانات الأخرى. على سبيل المثال ازداد حجم الحيتان البالينية بشكل ملحوظ بعد اختفائه. وتشير علامات عضات الميغالودون على حفريات الحيتان إلى أنه استخدم استراتيجيات صيد مختلفة ضد فرائس أكبر حجما من القرش الأبيض الكبير. ومن الواضح أن الميغالودون كان قد حسن استراتيجيات الصيد الخاصة به من أجل التغلب على هذه الحيتان الكبيرة. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات تشجيعا لنا لنستمر في إنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. حوت ليفياتان. وليفياتان هو جنس منقرض من حوت العنبر، وهو معروف بشكل رئيسي من تكوين بيسكو في بيرو خلال العصر الميوسيني. وكان حوت ليفياتان موجودا في جميع أنحاء نصف الكرة الجنوبي، وكان من مجموعة الحيتان شديدة الافتراس، يفترس الحيتان والفقمات وكبر الحيوانات. ومن سمات حيتان الحيوانات اللاحمة كان ليفياتان ذو أسنان وظيفية شديدة القوة، فكانت أسنان ليفياتان من بين أكبر أسنان أي حيوان آخر، حيث يزيد طولها عن 31 سنتيمترا. وقدر الطول الإجمالي لحوت ليفياتان بحوالي 13 إلى 18 مترا، ويقدر وزنها ب57 طن، وقد يصل إلى أكثر من 100 طن، مما يجعله أحد أكبر الحيوانات المفترسة على الإطلاق. وتتميز حيتان ليفياتان عن غيرها من الحيتانيات القاتلة بحوض الجمجمة الكبير، حيث أنها تمتد بطول الخطم بالكامل. وكان طول جمجمة ليفياتان حوالي 3 أمتار، وكان لدى ليفياتان فجوة واسعة على جانبي الجمجمة، مما يشير إلى وجود مساحة كبيرة لعقد عضلات الصدبية القوية، والتي تعد أقوى العضلات بين الجمجمة والفك. وكان الخطم قويا وسميكا، مما سمح له بالضغط بقوة أكبر والتعامل بشكل أفضل مع الفريسة. وقد يكون حوت ليفياتان قد تفاعل مع سمك القرش الكبير المنقرض الداهية الميغالودون، متنافسا معه على مصدر غذائي مماثل. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.